Heaven just knows what it was. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله كاملين، بطبيعة الحال بدون استثناء. ان شاء الله اليوم فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو الجزء الاخير من الجولة الاخيرة اللي كنت عملتها في السوق ديال التحف. كنت في الاول حطيت لكم الجزء الاول، وان شاء الله اليوم الجزء الثاني والاخير، واللي غادي يكونوا فيه كذلك المشتريات اللي خديت في هذه الجولة هذه. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. كيف العادة، قبل ما ندوزو الفيديو غادي نقول لكم الا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذه القناة ما تردوش تنضموا للعائلة ديالنا، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد فضلا وليس امرا بطبيعة الحال. وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم، شكرا للناس القدام والناس الجداد، كنقول لكم مرحبا بكم كاملين بدون استثناء بطبيعة الحال، وفرجه ممتعة مع الفيديو. Hola amigas y amigos, ¿qué tal estáis? Espero que todos estéis perfectos. Hoy es la segunda parte del vídeo anterior de la vuelta en el mercadillo de antigüedades. También voy a enseñar a vosotros las cosas que he comprado de este mercadillo. La verdad que son unas cosas muy muy chulas. Espero que os guste y os dejo con el vídeo y no olvidéis de suscribirte si os gusta el contenido de mi canal y muchísimas gracias por el apoyo y os dejo con el vídeo y buena visualización. ودابا غادي نوريكم الحوايج اللي خديت من السوق ديال التحف. صراحة عجبوني بزاف هادو، كما كتشوفوا كيبانوا هكذا، يعني اللون ديالهم زوين بزاف صراحه. وهادو هاد المهرازات هادو، شوفوا كي دايرين الزواقات اللي فيهم، صراحة مزيونين، الشكل ديالهم زوين. خديت هاد الصغير هذا. صراحة زوينين. وخديت هذا كبير شوية، شوفوا على زواقه كي دايرة فيه، صراحة فنيون، خاصو غير يتحك صافي. هذه هي ديالو وهذه ديال هذا. وخديت هذه ديال الشمع حتى هي، هادو حتى هما ديال الشمع كما كتشوفوا معايا، اصلا راه هادو مزيونين. وهادو هذه اللي خديت، شفتوا اللون ديالها كيبان بحال مصدي، ولكن راه ماشي مصدي، خاصها غير تحك صافي غتولي زوينة. هادو هما كيتفتحوا بحال هكا، هذه كتفتح شفتوا باش انها كي بغات تحكيها نرجعوها هكذا. شفتوا كي داير الشكل ديالها، الشكل ديالها صراحة مزيون بزاف. شوفوا على ديكور فيها فنيونه بزاف، صراحة عجباتني. وصافي. وعندي واحد عاشقه القنيات بنتي عجبتها هاد القنيه خديتها لها صافي. المهم هادو هما الاشياء اللي خديت صراحة. هادو بزوج خديتهم ب20 اورو بزوج. وهذا خديته هذا خديته ب6 اورو، هذا ب6 اورو خلاه لي. اصلا اللي خديت من عندهم هاد الزوج، هادو وهادو كانوا مغاربة، يعني عارفين المغاربة كيتشطروا ماشي مشكل. الا كانت جنسيات اخرى الثمن اللي قال لك خصك تحطيه، ولكن فاش كيكونوا المغاربة كنتشطروا معاهم. المهم هذا خديته ب6 اورو وهذا خديته ب10، الكبير خديته ب10 والصغير خديته ب6 اورو، وهادو بزوج خديتهم ب20 اورو، وهادي خديتها ب25 اورو. هادي صراحة هادي عجباتني بزاف، ما نكذبش عليكم، واخا كتبان لكم هكا اللون ديالها شوية، ولكن راها زوينة. شوفوا الديكور اللي فيها كي داير، هادي كتحمق، هادي عجباتني بزاف. صافي البنات، هادو هما الحوايج اللي خديت، وان شاء الله مرة اخرى وجوله اخرى ونشوفوا الا لقينا شي حاجة اخرى. يلا هنايا وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. تهلاو لي فروسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه عليكم. But I try my best to not fall apart, and I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight.